d'après le tableau, c'est pour la hauteur. Donc غادي نجي للريد-شوسي. غادي نبدا فوالا لي شارج سيرفاسيك. هنا لو تيب دو لا شارج غنبدا بالبيرمانونت. دونك غندخل 2.5 وغادي نبدا هنا كوم سا. عندي هاد البوسيبيليتي كوم سا دال باغ دال كوم سا. سينو كندير سيليكسيون بحال اوتوكاد كوم سا. فوالا دونك غندوز لي شارج ديكسبلوطاسيون غندخل 2.5. ولا مستحيل حيت هنا عندنا سميتو عندنا بلاطو بيرو ولا شارج ديكسبلوطاسيون 2.5. c'est surface بالبقية على يمكن نسلسلها كاملها. دونك فوالا غنافيشي لكم دابا لي شارج. غندير اسباس غنجي للشارج نافيشي وحده بوحده. دونك بيرمانونت فوالا على شارج اللي دخلت في البيرمانونت دخلت 2.5 كاملهم. دونك نشوف دابا ليكسبلوطاسيون شنو دخلت يسي. دونك كاملهم دخلت فيهم 2.5 ولكن في البالكون عاد خصني ندخل 3.5. دونك اش خصني ندير في هذه الحاله؟ غنجي هنا الاوبجي غادي نحيد لي زوبجي غرافيك باش تسهل عندي هنايا الفي. دونك هذا بغيت نردو 3.5 اش خصني ندير؟ نسيليكسيوني كوم سا فوالا soit supprimer soit modifier. Donc propriété, donc on sélectionne la charge, on clique là la charge ici. Cliquez sur la valeur de la charge comme ça. Donc on a un autre 3.5. Donc voilà, il y a 3.5. Comme ça. J'ai cliqué sur la valeur de la charge pour la sélectionner. Comme ça. On dit 3.5, entrée. Donc voilà, donc on dit 3.5. دونك غندير اسباس شارج. دونك دابا نحيد لي سيرفاسيك ما نبقاش نبينهم فوالا كوم سا. دونك اش خصني دابا؟ خصني لي شارج لينيير. دونك غادي نجي شارج بيرمانونت. شحال قلنا غادي ندخلو في لا فالور؟ فوالا شارج لينيير. شحال خصنا ندخلو؟ عندنا دوبل كلوازون ديال 10. كاين تما راه لا هوتور كانت عندنا 4 متر دابا عندنا 5 متر في الريد-شوسي. دونك 1.8 فوا 5. دونك شحال تكون عندنا؟ 9. فوالا دونك غندخل 9 متر 9 كيلو نيوتن بار متر لينيير. دونك اش غنسيليكسيوني باش نسهل عليا السيزي د لا شارج. غادي نجي لاوبجي فوالا بوطو باغوا ودال نحيدهم. دونك غنخليه لي بوتر. دونك غادي نحيد كوم سا فوالا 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 فوالا. ما بلاش سيليكسيون تاع كلشي. ممكن انا ما خصنيش هادو بيرمانونت لا شارج. دونك هادي ما خصهاش تكون عندي هادي 3.5 في بورتافول داخل 2.5. فوالا دونك هنا هادي ما خصهاش تكون عندي هاد لا شارج. عندي زاكتيفي واش لا شارج. دونك هادي لا شارج ما خصهاش تكون عندي. علاش؟ حيت هذا ماشي انا ما عنديش كلوازون اكستيريور. عندي هنا دار فوالا لا دار. دونك انا ما خصنيش نابليكي شارج اكستيريور. الوغ خصني ابليكيها هنا. علاش درتي في هذيك هنا علاش ندير ريجيم. دونك غادي نجي هنا. دونك عندي دابا كل دار بوحدها. علاش درتي صوت لابورت اخر؟ نعطيك على حسب هذيك الصوت لابورت الاخر.
قلنا حنا غيمشيو روبوزي على لي بوتر ديكستريميتي. راهم هادو غيجي لهاد البوتر دابا لا شارج التوتال ديال لادار غتجي لهاد البوتر واللي حداه هذا غيجي لهاد لابوتر. ولا راه حيت البورطافون ما عندوش في الاكستريميتي اللهم يمشيو ديال الجناب. لا فين هنا هما ديال خصو يجي لهذا. لا هادو دابا هذا خصو يجي لهادي وخصو يجي لهادي. هاد لا شارج ديال هذا لا شارج غتمشي لهاد البوطو هذا يمشي لهاد البوطو. دونك مقلوب السين لا مقلوباش. دابا نوريك ملي نديرو الكالكول غيبان لك في الشاشه. دونك دابا غنجي الاوتوكاد غادي نحسب هنايا هذا غندير له ال اس. دونك فوالا 5 7 دونك عندي هنا دونك لونغور 5 دونك 5 دونك غادي ناخذ 5 fois 5 fois la hauteur اللي هو 5 donc donc divise fois 1,8 donc voilà اللي عندي donc 50 donc غادي خصني نحسب لا سيرفاس ديال هذا ليست فين هي عندي هنا accrochage voilà donc échappe donc LS donc عندي هنا في 6,8 donc 7 donc غادي نجي هنا دونك اش غادي ندخل شارج سيرفاسيك كويت ايكال شحال لقينا هنا دونك هنا donc divisé par 7 donc 7,14 donc غادي ندخل par exemple 7,15 كندخلها هنا وي غادي ندخلها هنا دونك بقات لي هذه وهذه دونك هنايا فاسيل ستيل ستيل لا داير ستيل ستيل هذوك لي زيكستريميتي بحيث 4 5 ماشي بحال هنا هما 4 5 ماشي سي لا شارج دونك خدمنا ديال 5 دونك راه تكون كبر من ديال الكاب دونك مشات لو سونس سيكوريتي دونك ال اس وعندنا لونغور 6,4 دونك عندنا هنا 6,4 دونك ici 6,4 fois h 6,4 fois 5 fois 1,8 donc هنا اش عندي في السيرفاس 1,8 qui correspond au vert voilà donc ici عندي 13,5 donc divisé par 13,5 donc 4,3 donc هنا يجي le choix هنا charge نجي permanent هنا 4,3 donc j'ai le choix soit ajouter la charge comme ça donc chacun a dit 2,5 شحال غادي ناجوتي دونك كان عطاتنا راه ديجا عطاتنا هنايا 4 دونك شحال ولي عندي علاش اهوي غتزيد انا 2 غادي نزيدها دونك غنزيد 4 دونك هذه 4 صافي كتاجوتي كدير اجوتي هذيك plus 2,5 عندي 6,8 donc voilà 6,8 comme ça
اجوتي تاع ديجا انا اجي ابليكي واحد لا شارج ديجا ابليكي فوالا سي سويت. لا هذيك راه ليكسبلوطاسيون دابا هنا علاش بغيت نابليكي دونك الا درت هنا اف 7 شنو غيعطيني يعطيني هنايا سي بوزيسيون دي زيليمون بيرمانونت بيرمانونت فوالا. دونك انا غادي ناخذ وحده اش عندي 7.2 غنسيبريمي 7.2 فوالا. دونك هنا بروبريتي هذيك 3.5 دونك 9.7 بحال لا سوميسيون اخر فوالا باش ما يعطينيش سيبور بوزيسيون دي زيليمون. ولكن حنا قلنا بورطابل 3.5 كيفاش خليتها 200؟ لا هذه راه بيرمانونت، هذه انا كنخدم في البيرمانونت. ها الاكسبلوطاسيون ما وصلتهاش 3.5 في بورطابل. مشيت حتى الكلوازون سي اون شارج بيرمانونت. دونك انا مشيت حتى انا راه سير حنا تنتعاونوا هذاك اللي بلا ما تبقى دور هاد كلشي اللي عارف شي حاجه راه يتواصل فيها الله. صافي دابا دونك شوف واحد لو كان هنا اشنو درت، شوفوا شنو درت دابا. جيت ابليكيت لي شارج غير في ليطاج. نورمالمون خصني نبدا في الريد شوسي. اش غندير في هذه الحاله؟ اش غندير دابا؟ اشنو وقع لي هنايا فاش بغيت ندخل لي شارج؟ انا كيتسحاب لي كندخلهم في الريد شوسي، انا كندخلهم في ليطاج. اش غندير في هذه الحاله؟ دابا تقسام هذاك غادير زيرو هذا غادي نسيبريمي غيرجع لك ينزل. دونك سيبريمي. دونك بقى عندي ايطاج غادي نمشي نبدلو لي بروبريتي ديالو. هاد ردو زيرو باغ اكزومبل اي سي 5 ولا تنكوبي عاد نبدلو نسميه هنا ريد شوسي. دونك هذا ابخي غنكوبي من ال 1 ونمشي له هنا ايطاج بارامتر. دونك هذا ايطاج 1 دونك ايسي عندي 3.5. الى عندي الوقت نرجع نموديفي دوك لي شارج هادو اللي دخلت هنا هادو. دونك اشنو غيتبدل هنا؟ غيتبدلوا لي شارج ديال سميتو ديال الكلوازون، حيت كانت عندي لا هوتور ديال 5 دابا ولات عندي لا هوتور ديال 3.5. دونك دابا ما غاديش نضيعوا الوقت فيهم باش نموديفيهم، غنخليهم عادي. ملي يكون عندك ان بروجي غير غادي تبدلهم. دونك انا بور موري شارج دونك سي بون نقدروا افونسيو. دونك غادي نرجع ليطاج كوم سا، غادي ندير له كوبي نديرو ار بلس 6. دونك شحال خصني نكوبي باش ندير ار بلس 6؟ واحد جوج ثلاثة. دونك شحال خصني دابا؟ راه عندي ار بلس 1. شحال خصني 5. خصني 2 3 ولا 4 و 5 و 6. دونك دو 2 6. دونك دو 2 à 6 ياك كوم سا. اوكي. ولكن خصني نقطو رجع 3 حيت حنا دابا في ليطاج. وي دونك انا فيريفي فوالا. من ليطاج دونك شحال عندي دابا هنايا؟ انا هذا عندي غلط دابا، هادشي اللي ما عرفتش كان عليا ندير من 1 ل 6. دونك عندي دابا ار بلس 6 سي بون. راه كان عليا ندير من 1 ل 6. دونك دابا غادي نبدل لي نو. قبل ما نبدل حتى حاجه غندير فيريفي لا ستركتور. ار بلس 6 ولكن لا هوتور فوق 3.5. دونك شنو غادي ندير؟ تنكوبيو عاد كوبي البروميي ايطاج دير له لا هوتور ديالو 3.5 عاد كوبي باش ما تبقاش تموديفي اشاك فوا لا هوتور. دونك هنا ما عندي حتى شي ايغور. رجال الله ما عندناش موديفيكاسيون كودارشي هادشي كنكون étage différent d'un autre. Oui.
انت ندير دوز شارج كلشي كنجي خلع هادشي. كوبي تو لي زيتاج وكاين الشا تريك البروبليم ما عندكش شغل لي شارج شنو هما لي شارج الاخرين لا عندك صافي دونك سير باش عندي هذا لي شارجور درت كوبي ايطاج ديال 10 دونك هذا يخص يوري لي لي شارج كنبقاو فيه توريهم فيه لا كي غادي نمشي نبدل لي شارج دونك غادي نسيليكسيوني هنا ايطاج 6 ديالك سيزيام غادي نجي كوم سا دونك ندير هنا اسباس نحيد لي زوبجي غرافيك غنجي لي شارج نبدا بالاكسبلواتاسيون كوم سا دونك شحال ولات فيها الاكسبلواتاسيون اكسبلوطاسيون قلنا دونك اشنو بان لكم نسيبريمي ونعاود ولا نمشي نموديفي نمشيو موديفي لا مشيت نموديفي غنضيع الوقت نسوبريمي لي شارج دونك غنسيليكسيوني كوم سا فوالا ديال السيزيام غنسيليكسيونيهم كاملين سيبريمي هنا غنافيشي غادي نرجع لي شارج سيرفاسيك اكسبلواتاسيون غندخل ان كوم سا الا مشيت نموديفي غادي نضيع الوقت كوم سا ميم شوز غادي نرجع دابا لي شارج غنافيشي البيرمانون شنو غنموديفي ولا غنسيبريمي فوالا دونك غادي ايشاب سيبريمي دونك افيشي تو دونك هنايا شارج بيرمانون دونك عندي 3 5 ديال بيرمانون دونك سي بون في 6 هو اللي فيه راه سيبريميتها ما كانش 3 5 في البيرمانون كان 2 5 شوف بعدا شوف مزيان دونك قبل ما نلونسي الكالكول عا نلونسي اف 7 شوف واش عندي شي ايرور سي بون شوف واش مزيان دونك دابا ما عندي حتى شي ايرور غادي نمشي للكالكول calcul de la structure entière la F4 donc هنا عندي 3 types de calcul كاينه méthode de répartition par surface d'influence هذه calcul statique normal اللي كنديرو في البيتون ارمي كاين méthode des éléments finis méthode partielle كيدير غير الماياج ديال لي دار ها هو كيبان لنا هنا في الفوتو وهذا ماياج كومبليت méthode élément fini complète دونك هذا ملي بغون لونسيو الكالكول سيسميك sur CBS دونك دابا حنا بنديرو الكالكول ستاتيك pour le moment هنا عندنا بورتيك نجي غنلونسي الكالكول ديالي شنو خليتي بدل؟ بورتيك هذا في الفلاسة الاولى كالكول ستاتيك الاولى دونك ها هو هنا دونك اون فوا عطاني هنا بخي سيتادير راه دار الكالكول ها هي بخي هنا وكيعطيني هنايا هو بوحدو كيعطيني لي سوميل الا كان شي بروبليم شي بوطو في الديسونت شارج ديالو ما كيرسمش له لا سوميل ديالو دونك دابا اون فوا هنا ما عطاني حتى شي افيرتيسمون دونك راه الكالكول عندي مزيان دونك هنا غندير اونغيستري باش ما يضيعش ليا الكالكول ديالي دونك اون فوا دابا بنافيشي لي ريزولطا ديالي كنمشي للفي فيت كالكول دونك انتما يتبعوا معايا وابخي نديرو كل واحد نشوف شنو عطا دونك غندير اف 8 فيت كالكول دونك اش كنشوف هنايا نشوف دونك نجي باغ اكزومبل شي ايطاج باغ اكزومبل هنا في الريب شوسي باغ اكزومبل دونك الا شفت هنايا دونك هذه كامله مشات لهاد لي دو بوطو مشات لهذا وهذا هذه مشات كامله لهاد لي دو بوطو
دونك كنشوف هنا وهنا راه عندي ميم كولور هذا وهذا سافو دير كو جاو لهاد البوتر دونك هاد لادال ديفيزي سيغ دو النص مشات عند هاد البوتر والنص الاخر مشى لهاد البوتر دونك عندي هنا اون سول دال بلان هي هادي كي بورت سيغ 4 ابو دونك هنا غادي ندير اسباس résultat هنا كان افيشي سيرفاس دانفلونس سيبوزون دابا نافيشي ديسونت دو شارج فوالا دونك غنافيشي هذه هي ديسونت دو شارج فوالا وهنا كنافيشي لا فالور ديالها دونك هنا اشنو كيبان لي كيبان لي البوا بروبر هذه لا شارج بيرمانونت هذه لا شارج ديكسبلوطاسيون الا بنافيشي لي كومبينيزون كنكونشي كومبينيزون هنا دونك اشنو عطاني هنايا عطاني 4 كومبينيزون 4 combinaisons في لي طاليميت التيم و 2 combinaisons في لي طاليميت سيرفيس دابا هنا خصني نعرف فين هي الكومبينيزون لا بلي ديفافورابل دونك غادي نجي نشوفهم هنايا ها هي كومبينيزون هنا كومبينيزون دونك لي طاليميت التيم فيها 4 ندوز نشوف وحده بوحده دونك هذه عندي فيها غير البوا بروبر 1.35 بيرمانونت 1.35 هنا دوزيام كومبينيزون 1.1 troisième combinaison 1.35 1.35 1.5 quatrième combinaison fait 1.1 1.5 à votre avis il y a la plus défavorable la combinaison la plus défavorable pourquoi الثانية فيها 1.1 1.5 الثالثة هذه اللي كنخدموا بها في البياويل 1.35 فوا البوا بروب 1.35 فوا البيرمانون 5 هذيك مزيانة دونك هذه هي la plus défavorable لي طاليميت سيرفيس عندي 2 عندي هنا 1 والدوزيام فيها لا سوم ديال لي شارج دونك لا دوزيام اللي غتكون لا بلي ديفافورابل غادي نرجع ونجي هنايا اسباس ريزولتا ونافيشي واش هنا كومبينيزون دونك شحال عندي هنا في لي طاليميت التيم 3 باغ اكزومبل نشوف الديسونت شارج ديال هاد البوطو شحال عندي هنايا 845 نجي لي طاليميت التيم لا بلي ديفافورابل هي هذه لي طاليميت التيم بلس شحال عندي هنايا 800 نقدر نفيريفي نجي لي طاليميت التيم 1 شحال فيها 700 2 فيها 500 3 هي اللي فيها 800 و 4 فيها 600 دونك هنا هي لا بلي ديفافورابل هي لا تخوازيام و ميم شوز نشوف هنا لي طاليميت سيرفيس عندي هنا 617 نجي للسيرفيس 1 فيها 500 سيرفيس 2 فيها 600 دونك هو اوتوماتيكمون كياخذ لا بلي ديفافورابل حنايا باش نافيشيو لي ريزولطا هو دابا سيستيماتيكمون كيخدم لا بلي ديفافورابل انت كتزيد ليه باش تسيكوريزي بلوس فوالا دونك هذا بالنسبه لي ديسونت شارج سور لي بوطو بنشوف ديسونت شارج سور لي سيميل اوكا افيشي لي سيميل دونك فوالا لا ديسونت شارج سور لي سيميل شنو هما هاد لي دو سي كوا هاد لي دو هذا هما السونتر خصك تعرف دابا ما بقاش كتعمل ديال اللونغرينا ولا فين تيكون كروس لونغرين هاد لي دو سي كوا هادو هذاك ديال اللونغرين فوالا سونتر دو ريجيديتي مع سونتر دو ماس دونك ريزوم دونك هنا غادي نبدا بلي بوطو دونك غنجي الايطاج خص الكالكول عندي يكون اكتواليز دونك نعاود نونسي الكالكول دونك هنا تيقول لي فيي باسيونتي دونك انا عطاني بري دونك سي بون دونك غادي نرجع ل F6 ديمونسيونمون دي زيليمون بيتون ارمي غنكليكي عليها وغادي نبدا في استيماتيف هذا هي بري ديمونسيونمون سولون البي او ال غادي نديكوشي هنا نخليها لي بوطو دونك هنا غادي ندير بارامتر جينيرو ونبارامتري بري ديمونسيونمون ديالي غادي كليكي دو فوا سيغ بوطو كريتير دوبتيميزاسيون دونك عندي لو شوا ليبري ليه لي دو كوتي ديال البوطو ولا ليبري ليه اون سول دونك هنا كنفيكسي له بي ولا كنفيكسي له اش الا فيكسيت له غير واحد اللي فيكسيتهم ليه بجوج غيعطيني ايرور دونك عندي هنا اوكي يعني هو مشى يخلي السيكسيون باش بديت انا الا كان البوطو سيكسيون ديالو راه كابابل باش تاخذ ديك لا شارج راه سي بون ما كانش كابابل غيعطيني ايرور دونك هنا غادي ندير فيسي هنايا وغيبان لي هنا
دونك كالكولي كاع لي بوطو. دونك نشوفوا هنا شنو عطاني هنا كونفيرماسيون سون بروبليم. هذا السيكسيون ديالو اللي كانت مزيانه، هذا عطاني هنا افيرتيسمون. لا سيكسيون داسي admissible a été dépassée. هذا ديك سيكسيون د البيطون اللي كانت هي انسوفيزونت. دونك هذا فيه ايرور. دونك هادو كاع اللي فيهم افيرتيسمون راه كاملهم دي زيرور. دونك من الديبار خصني ليبيري لو سيكسيون، نجي كالكول ديمونسيونمون خصني ليبيري ليه سيكسيون. دونك غادي نجي هنا فوتو ليبيري ليه باغ اكزومبل بي، نعطيه باغ اكزومبل هنا لا فالور ماكسي هي 2 متر. اوكي دونك هنا كالكولي ليسونسيال ما تبقاش عندي شي افيرتيسمون. لي سيكسيون ديالو باغ اكزومبل بوطو دخلت له انا 50 فوا 50، ملي دار هو ديسونت شارج لقى سيكسيون هي 25 راها سيفيزونت كيبدلها كيردها 25. لقى انها خصو يدوز بال 80 فوا 80 كيبدلها. دونك لي بحال دابا هنايا كونفيرماسيون سون بروبليم، ما بدلتش هنا السيكسيون دو بوطو. هذا تيقول لك موديفيكاسيون دو لا جيومتري بوطو ديال 25 ولا 40 فوا 25. هنا موديفيكاسيون جيومتري بوطو ديال سي 50 ولا بوطو 55. هذا بوطو سيركولير. دونك باش كنشوف لي سيكسيون نجي هنا ل 2 دي، نجي باغ اكزومبل ريتشوسي افيشي اوكان بوطو، نديزاكتيفي لي شارج باش يبان لي داكشي، وكنجي للسيكسيون ديال لي بوطو فوالا. دونك هنا كنشوف شنو عطاني هنا، شنو عطاني هنا فوالا. دونك هنايا فيكسيت له الاش خلا 25 فيكس. دونك هنا 45 هنا 40. بوركوا هنا عطا 45 وهنا 40 علاش؟ هنا عطيني هنايا 60 55 وهنا عطيني 45. بوركوا؟ كاين واحد الضبط عندهم. كاين ماشي قضيه الضبط، لكن كاين عندي ديفيرونس ديال بورتي. ها راه سيميتريك بالنسبه لهاد البوطو مع هذا. لا ديفيرونس هو عندي هنا 5 وهنا عندي 4. دونك السيرفاس الشارج ديال هاد البوطو كبر من السيرفاس، صغر من السيرفاس الشارج ديال هاد البوطو. سي بور سا عطاني السيكسيون ديالو صغيره. دونك الا شفنا كاع لي بوطو راه هنا عطيني، هنا عطينا 75 وهنا عطينا 65. هنايا عطيني 40 فوا 50 وهنا عطيني 45 فوا 50. هنا عطينا هنا لي ميم سيكسيون 45. بوركوا؟ كنت هاد البوطو مع هذا سيميتريك، هذا وهذا. دونك غادي نشوف ندوز ليطاج الاخر، نريزونيو باغ اكزومبل على هاد لي بوطو هاد السيركيلار. واش كيبان لكم دابا السيكسيون غادا وكتنقص؟ هنا كانت عندي هنا 60 هنا 50 هنا 45 40 30 حتى ل 25. او ديبار حنا راه دخلنا 50 في هاد لي بوطو. سيبوزون دابا لارشيتيكت موبليجي عليا 60. اش عطاتني ديسونت شارج هنايا لتحت؟ هنا عطاتني 60 هنايا 55. سيبوزون كو لارشيتيكت هنا بغا بوطو ديال 50. ما بغاش قل وما بغاش كثر. شنو نقدر ندير؟ سواء اوغمونتي الحديد سواء نخدم بي 30. سواء انا تنقول له راه ديك 50 ما كافيانيش، غندير 60. الا اتفقنا كنخدم 60 فيهم كاملين. سيبوزون هادو دابا كاملهم بيتهم انا 60، ما يبقاوش عندي هنايا شي حاجه صغيره. ديرو ديبار تكون عندي هنايا 60. هما هادو لي بوطو سيركولير. نجي هنايا كوم سا، هنا هما لي بوطو سيركولير. هما هادو. دونك غادي نجي كوم سا، هادو هما لي بوطو سيركولير هما هادو. دونك اش غادي نسيليكسيوني هادو، غنكليكي على كونترول سيليكسيوني. دونك هما هنا سيليكسيوني ما كيبانوش لكم مزيان. دونك غادي نجي ندير بروبريتي. دونك غادي ندير السيكسيون اللي عطاني هو الكبيره. شحال عطاني؟ 60. غنبلوكي لي السيكسيون هنا، غنبلوكي لي السيكسيون هنا ما يبدلهاش. دونك هاد السيكسيون راها بلوكي. دونك غادي نجي لليطاج 6 ايطاج. دونك هنا عندي 60.
غادي نرجع للفي اون 3 دي وندير كالكول دو لا ستركتور اونتيير باش ناكtualiser لي ريزولطا. ونرجع للبري ديمونسيونمون دابا نشوف واش غيبدل لي سيكسيون ولا لا. دونك سي بون. غادي نجي للسيزيام ايطاج. دونك فوالا ما بدلهمش. دونك السيكسيون اللي بغيتها تبقى كنبلوكيها. ولكن كاين مشكل حيت السيكسيون اللي عندنا في الريد-شوسي ما خصهاش تكون عاوتاني في سيزيام ايطاج 60 ديامتر 60 جينا بلان ارشي نريزونيو على هذا البوطو هذا دابا سويت حاول نجيب اللي هو هذا. سيبوزون دابا لارشيتكت عطيني هنا واحد الكلوازون ديال 25 ولا 30 يعني شحال نقدر ندير في بي هنايا 25. دونك غادي نرجع نشوف البري ديمونسيونمون شحال عطاني هنايا 45 sur 25 فيكسي. دونك سوا نفيكسيه كيديرش بري ديمونسيونمون بسي بي اس كيجي هنا كوم سا كيجي ريزولطا فيد كالكول كوم سا نجي باغ اكزومبل الريد-شوسي كوم سا غنافيشي لي بوطو فاش كيديمونسيونا في لي طاليميت التيم. دونك غنافيشي هنايا فوالا 3 ولا لي طاليميت التيم بلس. انا ريزوني باغ اكزومبل على هذا البوطو هذا البوطو هذا هو اللي كنا نهضروا عليه. شحال فيه 3 ميغا. دونك هو كياخذ 3 ميغا دونك لا شارج عندي في لي طاليميت التيم 3 ميغا باسكال. دونك كيدير بري ديمونسيونمون ا فوا بي انفيريور ان بي سيغما بي سي. نورمالمون لا لوجيك خاص تكون ا فوا بي سيبيريور سيغما بي سي. علاش كنخدموا انفيريور؟ حيت لاستي كنعطيوه زيرو كنقولوا راه البيطون بوحدو كابابل دو ريزيستي ا سيس ولا كيفاش. دونك غندير هنا ا فوا بي انفيريور 3 ميغا باسكال. سيبوزون عندي هنايا بي سميتو اف سي 28 يقرا باغ اكزومبل 25 ميغا باسكال. دونك هنايا شحال تكون عندي هذيك يقرا 14 او 6 14.17. شو واحد يدير لنا ابليكاسيون لهذيك هذه تمشي على حسب الكلمه ديال سميتو ولا عندك سيغما بي سي ايكالا 0.85 اف سي 28 sur gamma B fois gamma S. هذه ايكالا 1 وحده 1.15. ما عرفتش اكزاكتومون شحال هي اس كاينه في الكود ديالها. شو حنا واش هذيك لا كونترات دو بيطون هذه اف سي 28 حيت لقيت هذوك تيم ماروك تيخدموا ب 73 وفي الشواتهم لقيتهم تيخدموا داك البروجي ديال الامارات ولا 73 فاش اف سي 28 لا ماشي اف سي لا ريزيستونس على كومبريسيون دو بيطون هي اف سي 28 هي لا ريزيستونس على كومبريسيون 28 جور نورمالمون بوغ ان بيطون ب 25 تكون 25 ميغا باسكال. لا ماشي هذه عشان كونترات دو بيطون هذه تحت سيغما بي سي سيغما بي سي هذه عندنا حنا في جاوي كوم سا ايكال 0.85 اف سي 28 على gamma B وجامع هذه ديفينيسيون باغ ديفينيسيون. إلا عندي اف سي 28 ايكال 25 كنلقى هنا 14.17 ميغا باسكال. دونك هنايا شحال تعطيني هنا؟ لا مش حنقيني 0.21 دونك هنايا شحال زيرو؟ 21 سي كوا لينيتي هنايا؟ دونك هذه راه ماشي ميغا باسكال هذه ميغا نيوتن. دونك هنا عندي ميغا نيوتن هنا عندي ميغا نيوتن باغ متر كاري. دونك غتبقى عندي متر كاري. دونك سيبوزون غنحط هنايا في ا 25 باغ اكزومبل وشحال لقى في بي.
Donc B inférieur divisé sur 0,25. À quoi est égal? Quoi est égal? 0,84 mètres. Donc اللي كيخدموا بالسيبيريور presque بحال لا méthode 0. C'est pas grave. Donc اللي كيخدموا بالسيبيريور شحال ياخذوا في البي؟ كيخدموا هنا بالسيبيريور عيلقاو هنا في البي سيبيريور 0,84 دونك ياخذوا بي ايكال 0,80 سنتيمتر. اللي كيخدم انفيريور ياخذ بي 0,80 متر هي 80 سنتيمتر. دونك ابوبخي داكشي اللي لقينا باللوجيسيال. دونك كل واحد كيفاش كيخدم. مي هادشي ماشي لشاك بوطو ابليكي بوغ شاك بوطو. كنجي هنا كنجي الستركتور ديالي كوم سا. دونك ديرو ديباغ انا عارف هذا البوطو هذا ياخذ بريسك بحال هذا. داكشي اللي عطاني اللوجيسيال هنا. غادي ناخذ هنا دونك كنخدم بلا سيميتري باش كنقص عليا الخدمه. او توتال باغ اكزومبل الا عندي 20 بوطو في لا رياليتي راه غادي ندير ليتود ديال 5 ولا 4 كنخدم بلا سيميتري. دونك هذا غنخدمو بحال هذا غنخدمو بحال هذا غنخدمو بحال هذا. هاد لي دو راهم سيميتريك هذا وهذا. دونك ندير ديمونسيونمون هي ديال واحد لا ميم شوز هذا مع هذا. شحال عندنا من تيب هنا غنحسبوا ليه شحال. انت اللي كتاخذ لي تيب، انت اللي كتحط لي تيب، اللي كتقاد امبلون كوفراج انت اللي كديفيني لي تيب. بحال تقريبا سي 60 عندنا واحد جوج. انا هذا غادي هاد البوطو نخدمو بحال هذا بحال هذا. دونك راه واحد حيدنا. فوالا هذا وهذا تيب واحد. ها جوج. نقدر هذا حتى هو عنده ميم سيكسيون هادو صافي اللي عندهم نفس السيكسيون عندهم محسوبين. هاد البوطو مع هذا نخدم ميم تيب ونخدم بهذا اللي بلو شارجي. فوالا دونك هذا هو لا لوجيك. دونك دابا ساليت مع لي بوطو. دونك دابا ندوز لي سيمين افيشي تو. دونك كالكول دو لا ستركتور اونتيير ناكtualiser لي ريزولتا. ضروري تاكتواليزي. ضروري il faut ندير موديفيكاسيون ستركتور ما يبقاوش لي ريزولتا ما عرفناش عنده هنا بخير. اللي ما موديفياش الا ما موديفيتش غنمشي نديمونسيوني عادي. دونك هنا غادي ندوز لي سيمين ايزولي بارامتر توجور كان بارامتري لي سيمين ديالي نليبيري او بي نعطيه لا فالور ماكسي باغ اكزومبل 6 هنا ندير ميثود دو بي ال هي اللي درنا في البي ار غندير اوكي ونجي ندخل البارامتر ديال الصوت سيغما ريبتور 2.5 باغ اكزومبل عطاني لابوغاتوار بورطونس عطاني البورطونس دو الصول 2.5 اش من ايطا كيعطيها اللابوغاتوار. ملي كيجيك اللابوغاتوار كيعطيك سيغما صوت ايكال دو باغ اكزومبل. هذه في لي تايمين سيرفيس. دونك دو باغ اكوا ايكال ميجا باسكال هي 0.2 ميجا باسكال نحولها لكيلو باسكال 200 ضربها في 200 كيلو باسكال. وعندي لا ريلاسيون اونتر سيغما ريبتور مع سيغما سيرفيس ايكال 3 فوا. دونك شحال تعطيني تما؟ تعطيني 600. إلا عندي لي زوطخ بارامتر ديال السول بوا فوليميك اونغل دو فروتمون كويزيون ندخلهم سينون سي با غراف ليسونسيال بورطونس دو السول. دونك غندير لو كالكول هنا. دونك هنا توت لي سيكسيون راه بدهم. دونك اش غادي نجي ندير هنا؟ غادي نشوف لي سيكسيون اللي عطاني نجي للريد شوسي نشوف داكشي اللي عطاني واش لوجيك ولا ماشي لوجيك. هنا اوكان دونك سيكسيون سيمين. دونك فوالا دونك ها هو هنا عطاني. دونك من هنا تيبان لي تيب دو سيمين اللي غيكونوا عندي.
غناخذ هاد لا سوميل هادي وهادي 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 غيكونوا عندي تيب واحد نعطيهم باغ اكزومبل دو 20 سور دو 20 ماشي بزاف بين دو 15 هادي سي فغي هادي غادي نكبرها شويه ولكن ما تنساش بلا راه في السيز مازال غتكبر السيكسيون دابا دا غير بخي ديمونسيونمون ستاتيك دونك هادي باغ اكزومبل 3 4 مع 3 ناخذهم في السوميله وحده 3 5 المهم من هنا كيبان لي انايا البون دو كوفراج ديالي باش نسامبليفيه كناخذ لي تيب دو سومين تنسى ديطايي ديال تيب باش يكون باش مني